للعالمين. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى ونقفو تعاليم خير البشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر.
دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة، وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة، وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة، وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة
رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا
البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر. فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا تمان وتحلو طريق الخطر. نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر. فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا تمان وتحلو طريق الخطر. نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر. فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا تمان وتحلو طريق الخطر. نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر. فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر.
المدخر إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا تمان وتحلو طريق الخطر نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا تمان وتحلو طريق الخطر نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا تمان وتحلو طريق الخطر نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا تمان وتحلو طريق الخطر نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور.
رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا
إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر. نسير وننشر نور الهدى ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر. نسير وننشر نور الهدى ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر. نسير وننشر نور الهدى ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة
ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة، وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة، وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة، وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي
يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة، وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير، وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان، وتحلو طريق الخطر. نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين، وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين، وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة، يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة، وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير، وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان، وتحلو طريق الخطر. نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين، وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين، وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة، يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة، وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير، وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان، وتحلو طريق الخطر. نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين، وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين، وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة، يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة، وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير، وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان،
الخطر نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر
وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا تمان وتحلو طريق الخطر. نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر. فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا تمان وتحلو طريق الخطر. نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر. فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا تمان وتحلو طريق الخطر. نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر. فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا تمان وتحلو طريق الخطر. نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم
البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر. فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر. نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر. فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. طريق الدعاة جرت بالخطى ومن سار بالصدق فيها انتصر. إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر. طريق الدعاة جرت بالخطى ومن سار بالصدق فيها انتصر. تعشق مثل الربا والشجر فتهدي الضياء لها يا قمر. أتعشقها أم رثيت لحالي فجئت تشاركني في السهر. أتعشق مثل الربا والشجر فتهدي الضياء لها يا قمر. أتعشقها أم رثيت لحالي فجئت تشاركني في السهر. أعز كأني مقيم الرحال فسيح الخيال بعيد النظر. نقيم ونحسب أننا نقيم وأيامنا كلها في سفر. وتخدعنا بهرجات الحياة فنصحو على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى سأنقل منها الأعز الأغر. سأخبر عنها وفيها الوفاء
وفيها الحنان وفيها الظفر، وفيها الآنين وفيها الحنين، وفيها دموع تحاكي المطر، كأنك تعلم منها الكثير وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل، وعاشرت من أهلنا من غبر، فقل لي بربك أخبارهم، وحدث بها خبرا عن خبر، فأبدى اشتياقا لهذا الحديث، وزاد ائتلاقا يسر النظر. وقال أتعني الرسول الكريم، أتعني الصديق، أتعني عمر، أتعني الرجال الأمات الضلال، وأحيوا بهدي الكتاب البشر. أقول وقد شهدت مقلتاي جليل المعاني وأسمى العبر، أولئك من سطروا للعلا أجل الصفات وأعلى السير، رسول نبي كريم الطباع، وأصحابه حوله كالدرر، تنام المعالي على طرفه، وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بنت أمتي، عليكم من الأمل المنتظر، سلوحا تقاوم عصف الظلام، وتهزأ بالفسق أن ظهر. فهل جعلتم لبنيانكم أساسا من الحق يأبى الضرر، وما الذي لله في دربه، كفاه المهيمن من كل شر. يعز على المرء ألا يرى شباب الهداية يأبى الخبر، ويكره قلبي دليل الخطى، فتى بين أترابه محتقر. فتى حطم الكفر أسلافه، فحطمه الكفر لما هجر، أبى أن يطبق إسلامه، وكان على قمة فانحدر. أعز كأني مقيم الرحال، فسيح الخيال بعيد النظر، نقيم ونحسب أننا نقيم، وأيامنا كلها في سفر، وتخدعنا بهرجات الحياة، فنصحو على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى، سأنقل منها الأعز الأغر، سأخبر عنها وفيها الوفاء، وفيها الحنان وفيها الظفر، وفيها الآنين وفيها الحنين، وفيها دموع تحاكي المطر، كأنك تعلم منها الكثير وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل، وعاشرت من أهلنا من غبر، فقل لي بربك أخبارهم،
وحدث بها خبرا عن خبر، فأبدى اشتياقا لهذا الحديث، وزاد ائتلاقا يسر النظر. وقال أتعني الرسول الكريم، أتعني الصديق، أتعني عمر، أتعني الرجال الأمات الضلال، وأحيوا بهدي الكتاب البشر. أقول وقد شهدت مقلتاي جليل المعاني وأسمى العبر، أولئك من سطروا للعلا أجل الصفات وأعلى السير. رسول نبي كريم الطباع، وأصحابه حوله كالدرر، تنام المعالي على طرفه، وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بنت أمتي، عليكم من الأمل المنتظر، سلوحا تقاوم عصف الظلام، وتهزأ بالفسق أن ظهر. فهل جعلتم لبنيانكم أساسا من الحق يأبى الضرر، ومن لذ لله في دربه، كفاه المهيمن من كل شر. يعز على المرء ألا يرى شباب الهداية يأبى الخبر، ويكره قلبي دليل الخطى، فتى بين أترابه محتقر. فتى حطم الكفر أسلافه، فحطمه الكفر لما هجر، أبى أن يطبق إسلامه، وكان على قمة تنحدر. أعزك أني مقيم الرحال، فسيح الخيال بعيد النظر، نقيم ونحسب أننا نقيم، وأيامنا كلها في سفر. وتخدعنا بهرجات الحياة، فنصحو على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى، سأنقل منها الأعز الأغر، سأخبر عنها وفيها الوفاء، وفيها الحنان، وفيها الظفر، وفيها الأنين، وفيها الحنين، وفيها دموع تحاكي المطر. كأنك تعلم منها الكثير، وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل، وعاشرت من أهلنا من غبر. فقل لي بربك أخبارهم، وحدث بها خبرا عن خبر، فأبدى اشتياقا لهذا الحديث، وزاد ائتلاقا يسر النظر. وقال أتعني الرسول الكريم، أتعني الصديق، أتعني عمر، أتعني الرجال الأمات الضلال، وأحيوا بهدي الكتاب البشر. أقول وقد شهدت مقلتاي جليل المعاني
سطروا للعلا أجل الصفات وأعلى السير. رسول نبي كريم الطباع وأصحابه حوله كالدرر. تنام المعالي على طرفه وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بنت أمتي عليكم من الأمل المنتظر. سلوحا تقاوم عصف الظلام وتهزأ بالفسق أن ظهر. فهل جعلتم لبنيانكم أساسا من الحق يأبى الضرر. ومن لذ لله في دربه كفاه المهيمن من كل شر. يعز على المرء ألا يرى شباب الهداية يأبى الخبر. ويكره قلبي دليل الخطى فتى بين أترابه محتقر. فتى حطم الكفر أسلافه فحطمه الكفر لما هجر. أبى أن يطبق إسلامه وكان على قمة فانحدر. أعز كأني مقيم الرحال فسيح الخيال بعيد النظر. نقيم ونحسب أننا نقيم وأيامنا كلها في سفر. وتخدعنا بهرجات الحياة فنصحو على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى سأنقل منها الأعز الأغر. سأخبر عنها وفيها الوفاء وفيها الحنان وفيها الظفر. وفيها الأنين وفيها الحنين وفيها دموع تحاكي المطر. كأنك تعلم منها الكثير وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل وعاشرت من أهلنا من غبر. فقل لي بربك أخبارهم وحدث بها خبرا عن خبر. فأبدى اشتياقا لهذا الحديث وزاد ائتلاقا يسر النظر. وقال أتعني الرسول الكريم أتعني الصديق أتعني عمر أتعني الرجال أمات الضلال وأحيوا بهدي الكتاب البشر. أقول وقد شهدت مقلتاي جليل المعاني وأسمى العبر. أولئك من سطروا للعلا أجل الصفات وأعلى السير. رسول نبي كريم الطباع وأصحابه حوله كالدرر. تنام المعالي على طرفه وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بنت أمتي عليكم من الأمل المنتظر. سلوحا تقاوم عصف
أساسا من الحق يأبى الضرر، ومن لذ لله في دربه كفاه المهيمن من كل شر. يعز على المرء ألا يرى شباب الهداية يأبى الخبر، ويكره قلبي دليل الخطى فتى بين أترابه محتقر. فتى حطم الكفر أسلافه فحطمه الكفر لما هجر، أبى أن يطبق إسلامه وكان على قمة فانحدر. أعز كأني مقيم الرحال فسيح الخيال بعيد النظر، نقيم ونحسب أننا نقيم وأيامنا كلها في سفر، وتخدعنا بهرجات الحياة فنصحو على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى سأنقل منها الأعز الأغر، سأخبر عنها وفيها الوفاء وفيها الحنان وفيها الظفر، وفيها الأنين وفيها الحنين، وفيها دموع تحاكي المطر. كأنك تعلم منها الكثير وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل وعاشرت من أهلنا من غبر، فقل لي بربك أخبارهم وحدث بها خبرا عن خبر، فأبدى اشتياقا لهذا الحديث وزاد ائتلاقا يسر النظر. وقال أتعني الرسول الكريم، أتعني الصديق، أتعني عمر، أتعني الرجال الأمات الضلال وأحيوا بهدي الكتاب البشر. أقول وقد شهدت مقلتاي جليل المعاني وأسمى العبر، أولئك من سطروا للعلا أجل الصفات وأعلى السير. رسول نبي كريم الطباع وأصحابه حوله كالدرر، تنام المعالي على طرفه وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بلت أمتي، عليكم من الأمل المنتظر، سلوحا تقاوم عصف الظلام وتهزأ بالفسق أن ظهر. فهل جعلتم لبنيانكم أساسا من الحق يأبى الضرر، ومن لذ لله في دربه كفاه المهيمن من كل شر. يعز على المرء ألا يرى شباب الهداية يأبى الخبر، ويكره قلبي دليل الخطى فتى بين أترابه محتقر. فتى حطم الكفر أسلافه
فحطمه الكفر لما هجر، أبى أن يطبق إسلامه، وكان على قمة فانحدر. أعزك أني مقيم الرحال، فسيح الخيال بعيد النظر، نقيم ونحسب أننا نقيم، وأيامنا كلها في سفر. وتخدعنا بهرجات الحياة، فنصحو على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى، سأنقل منها الأعز الأغر. سأخبر عنها وفيها الوفاء، وفيها الحنان، وفيها الظفر، وفيها الأنين، وفيها الحنين، وفيها دموع تحاكي المطر. كأنك تعلم منها الكثير، وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل، وعاشرت من أهلنا من غبر. فقل لي بربك أخبارهم، وحدث بها خبرا عن خبر. فأبدى اشتياقا لهذا الحديث، وزاد ائتلاقا يسر النظر. وقال أتعني الرسول الكريم، أتعني الصديق، أتعني عمر، أتعني الرجال الأمات الضلال، وأحيوا بهدي الكتاب البشر. أقول وقد شهدت مقلتاي جليل المعاني وأسمى العبر. أولئك من سطروا للعلا أجل الصفات وأعلى السير. رسول نبي كريم الطباع، وأصحابه حوله كالدرر. تنام المعالي على طرفه، وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بلت أمتي، عليكم من الأمل المنتظر. سروحا تقاوم عصف الظلام، وتهزأ بالفسق أن ظهر. فهل جعلتم لبنيانكم أساسا من الحق يأبى الضرر؟ ومن لذ لله في دربه، كفاه المهيمن من كل شر. يعز على المرء ألا يرى شباب الهداية يأبى الخبر. ويكره قلبي دليل الخطى، فتى بين أترابه محتقر. فتى حطم الكفر أسلافه، فحطمه الكفر لما هجر. أبى أن يطبق إسلامه، وكان على قمة فانحدر. أعزك أني مقيم الرحال، فسيح الخيال بعيد النظر. نقيم ونحسب أننا نقيم، وأيامنا كلها في سفر. وتخدعنا بهرجات الحياة،
فنصح على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى سأنقل منها الأعز الأغر. سأخبر عنها وفيها الوفاء وفيها الحنان وفيها الظفر، وفيها الآنين وفيها الحنين، وفيها دموع تحاكي المطر. كأنك تعلم منها الكثير وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل، وعاشرت من أهلنا من غبر. فقل لي بربك أخبارهم، وحدث بها خبرا عن خبر. فأبدى اشتياقا لهذا الحديث، وزاد ائتلاقا يسر النظر. وقال أتعني الرسول الكريم، أتعني الصديق، أتعني عمر، أتعني الرجال الأمات الضلال، وأحيوا بهدي الكتاب البشر. أقول وقد شهدت مقلتاي جليل المعاني وأسمى العبر. أولئك من سطروا للعلا أجل الصفات وأعلى السير. رسول أبي كريم الطباع، وأصحابه حوله كالدرر. تنام المعالي على طرفه، وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بنت أمتي، عليكم من الأمل المنتظر. سلوحا تقاوم عصف الظلام، وتهزأ بالفسق أن ظهر. فهل جعلتم لبنيانكم أساسا من الحق يأبى الضرر؟ وما الذي بالله في دربه، كفاه المهيمن من كل شر. يعز على المرء ألا يرى شباب الهداية يأبى الخبر. ويكره قلبي دليل الخطى، فتى بين أترابه محتقر. فتى حطم الكفر أسلفه، فحطمه الكفر لما هجر. أبى أن يطبق إسلامه، وكان على قمة فانحدر. أعز كأني مقيم الرحال، فسيح الخيال بعيد النظر. نقيم ونحسب أننا نقيم، وأيامنا كلها في سفر. وتخدعنا بهرجات الحياة، فنصح على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى سأنقل منها الأعز الأغر. سأخبر عنها وفيها الوفاء وفيها الحنان وفيها الظفر، وفيها الآنين وفيها الحنين، وفيها دموع تحاكي المطر. كأنك تعلم منها الكثير
وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل، وعاشرت من أهلنا من غبر. فقل لي بربك أخبارهم، وحدث بها خبرا عن خبر. فأبدى اشتياقا لهذا الحديث، وزاد ائتلاقا يسر النظر. وقال أتعني الرسول الكريم، أتعني الصديق، أتعني عمر، أتعني الرجال الأمات الضلال، وأحيوا بهدي الكتاب البشر. أقول وقد شهدت مقلتاي جليل المعاني وأسمى العبر. أولئك من سطروا للعلا أجل الصفات وأعلى السير. رسول نبي كريم الطباع، وأصحابه حوله كالدرر. تنام المعالي على طرفه، وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بنت أمتي، عليكم من الأمل المنتظر. سروحا تقاوم عصف الظلام، وتهزأ بالفسق أن ظهر. فهل جعلتم لبنيانكم أساسا من الحق يأبى الضرر؟ ومن لذ لله في دربه، كفاه المهيمن من كل شر. يعز على المرء ألا يرى شباب الهداية يأبى الخبر. ويكره قلبي دليل الخطى، فتى بين أترابه محتقر. فتى حطم الكفر أسلافه، فحطمه الكفر لما هجر. أبى أن يطبق إسلامه، وكان على قمة فانحدر. أعز كأني مقيم الرحال، فسيح الخيال بعيد النظر. نقيم ونحسب أننا نقيم، وأيامنا كلها في سفر. وتخدعنا بهرجات الحياة، فنصحو على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى، سأنقل منها الأعز الأغر. سأخبر عنها وفيها الوفاء، وفيها الحنان، وفيها الظفر. وفيها الآنين، وفيها الحنين، وفيها دموع تحاكي المطر. كأنك تعلم منها الكثير، وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل، وعاشرت من أهلنا من غبر. فقل لي بربك أخبارهم، وحدث بها خبرا عن خبر. فأبدى اشتياقا لهذا الحديث، وزاد ائتلاقا يسر النظر. وقال أتعني الرسول الكريم، أتعني الصديق،
أتعني الرجال الأمات الضلال، وأحيوا بهدي الكتاب البشر. أقول وقد شهدت مقلتاي جليل المعاني وأسمى العبر، أولئك من سطروا للعلا أجل الصفات وأعلى السير. رسول نبي كريم الطباع، وأصحابه حوله كالدرر، تنام المعالي على طرفه وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بنت أمتي عليكم من الأمل المنتظر، سروحا تقاوم عصف الظلام وتهزأ بالفسق أن ظهر. فهل جعلتم لبنيانكم أساسا من الحق يأبى الضرر، ومن لذ لله في دربه كفاه المهيمن من كل شر. يعز على المرء ألا يرى شباب الهداية يأبى الخبر، ويكره قلبي دليل الخطى فتى بين أترابه محتقر. فتى حطم الكفر أسلفه فحطمه الكفر لما هجر، أبى أن يطبق إسلامه وكان على قمة فانحدر. أعز كأني مقيم الرحال، فسيح الخيال بعيد النظر، نقيم ونحسب أننا نقيم وأيامنا كلها في سفر. وتخدعنا بهرجات الحياة فنصحو على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى سأنقل منها الأعز الأغر، سأخبر عنها وفيها الوفاء وفيها الحنان وفيها الظفر، وفيها الأنين وفيها الحنين، وفيها دموع تحاكي المطر. كأنك تعلم منها الكثير وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل وعاشرت من أهلنا من غبر، فقل لي بربك أخبارهم وحدث بها خبرا عن خبر، فأبدى اشتياقا لهذا الحديث وزاد ائتلاقا يسر النظر. وقال أتعني الرسول الكريم، أتعني الصديق، أتعني عمر، أتعني الرجال الأمات الضلال، وأحيوا بهدي الكتاب البشر. أقول وقد شهدت مقلتاي جليل المعاني وأسمى العبر، أولئك من سطروا للعلا أجل الصفات وأعلى السير. رسول نبي كريم الطباع، وأصحابه حوله كالدرر، تنام المعاني
وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بنت أمتي عليكم من الأمل المنتظر، سروحا تقاوم عصف الظلام وتهزأ بالفسق أن ظهر. فهل جعلتم لبنيانكم أساسا من الحق يأبى الضرر، وما الذي لله في دربه كفاه المهيمن من كل شر. يعز على المرء ألا يرى شباب الهداية يأبى الخبر، ويكره قلبي دليل الخطى فتى بين أترابه محتقر. فتى حطم الكفر أسلافه فحطمه الكفر لما هجر، أبى أن يطبق إسلامه وكان على قمة فانحدر. أعز كأني مقيم الرحال فسيح الخيال بعيد النظر، نقيم ونحسب أننا نقيم وأيامنا كلها في سفر. وتخدعنا بهرجات الحياة فنصحو على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى سأنقل منها الأعز الأغر، سأخبر عنها وفيها الوفاء وفيها الحنان وفيها الظفر، وفيها الأنين وفيها الحنين، وفيها دموع تحاكي المطر. كأنك تعلم منها الكثير وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل وعاشرت من أهلنا من غبر، فقل لي بربك أخبارهم وحدث بها خبرا عن خبر، فأبدى اشتياقا لهذا الحديث وزاد ائتلاقا يسر النظر. وقال أتعني الرسول الكريم، أتعني الصديق، أتعني عمر، أتعني الرجال الأمات الضلال وأحيوا بهدي الكتاب البشر. أقول وقد شهدت مقلتاي جليل المعاني وأسمى العبر، أولئك من سطروا للعلا أجل الصفات وأعلى السير. رسول نبي كريم الطباع وأصحابه حوله كالدرر، تنام المعالي على طرفه وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بنت أمتي عليكم من الأمل المنتظر، سروحا تقاوم عصف الظلام وتهزأ بالفسق أن ظهر. فهل جعلتم لبنيانكم أساسا من الحق يأبى الضرر، وما الذي لله في دربه كفاه المهيمن
الهداية يأبى الخبر، ويكره قلبي دليل الخطى، فتى بين أترابه محتقر. فتى حطم الكفر أسلفه، فحطمه الكفر لما هجر. أبى أن يطبق إسلامه، وكان على قمة فانحدر. أعز كأني مقيم الرحال، فسيح الخيال بعيد النظر. نقيم ونحسب أننا نقيم، وأيامنا كلها في سفر. وتخدعنا بهرجات الحياة، فنصحو على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى، سأنقل منها الأعز الأغر. سأخبر عنها وفيها الوفاء، وفيها الحنان، وفيها الظفر. وفيها الأنين، وفيها الحنين، وفيها دموع تحاكي المطر. كأنك تعلم منها الكثير، وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل، وعاشرت من أهلنا من غبر. فقل لي بربك أخبارهم، وحدث بها خبرا عن خبر. فأبدى اشتياقا لهذا الحديث، وزاد ائتلاقا يسر النظر. وقال أتعني الرسول الكريم، أتعني الصديق، أتعني عمر، أتعني الرجال الأمات الضلال، وأحيوا بهدي الكتاب البشر. أقول وقد شهدت مقلتاي جليل المعاني وأسمى العبر. أولئك من سطروا للعلا أجل الصفات وأعلى السير. رسول نبي كريم الطباع، وأصحابه حوله كالدرر. تنام المعالي على طرفه، وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بنت أمتي، عليكم من الأمل المنتظر. سروحا تقاوم عصف الظلام، وتهزأ بالفسق أن ظهر. فهل جعلتم لبنيانكم أساسا من الحق يأبى الضرر. ومن لذ لله في دربه، كفاه المهيمن من كل شر. يعز على المرء ألا يرى شباب الهداية يأبى الخبر. ويكره قلبي دليل الخطى، فتى بين أترابه محتقر. فتى حطم الكفر أسلفه، فحطمه الكفر لما هجر. أبى أن يطبق إسلامه، وكان على قمة فانحدر. أعز كأني مقيم الرحال،
فسيح الخيال بعيد النظر، نقيم ونحسب أننا نقيم، وأيامنا كلها في سفر. وتخدعنا بهرجات الحياة، فنصحو على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى، سأنقل منها الأعز الأغر. سأخبر عنها وفيها الوفاء، وفيها الحنان، وفيها الظفر، وفيها الأنين، وفيها الحنين، وفيها دموع تحاكي المطر. كأنك تعلم منها الكثير، وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل، وعاشرت من أهلنا من غبر. فقل لي بربك أخبارهم، وحدث بها خبرا عن خبر. فأبدى اشتياقا لهذا الحديث، وزاد ائتلاقا يسر النظر. وقال أتعني الرسول الكريم، أتعني الصديق، أتعني عمر، أتعني الرجال الأمات الضلال، وأحيوا بهدي الكتاب البشر. أقول وقد شهدت مقلتاي جليل المعاني وأسمى العبر. أولئك من سطروا للعلا أجل الصفات وأعلى السير. رسول نبي كريم الطباع، وأصحابه حوله كالدرر. تنام المعالي على طرفه، وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بنت أمتي، عليكم من الأمل المنتظر. سروحا تقاوم عصف الظلام، وتهزأ بالفسق أن ظهر. فهل جعلتم لبنيانكم أساسا من الحق يأبى الضرر؟ وما الذي لله في دربه، كفاه المهيمن من كل شر. يعز على المرء ألا يرى شباب الهداية يأبى الخبر. ويكره قلبي دليل الخطى، فتى بين أترابه محتقر. فتى حطم الكفر أسلافه، فحطمه الكفر لما هجر. أبى أن يطبق إسلامه، وكان على قمة فانحدر. أعز كأني مقيم الرحال، فسيح الخيال بعيد النظر. نقيم ونحسب أننا نقيم، وأيامنا كلها في سفر. وتخدعنا بهرجات الحياة، فنصحو على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى، سأنقل منها الأعز الأغر. سأخبر عنها وفيها الوفاء،
وفيها الحنان وفيها الظفر، وفيها الآنين وفيها الحنين، وفيها دموع تحاكي المطر، كأنك تعلم منها الكثير وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل، وعاشرت من أهلنا من غبر، فقل لي بربك أخبارهم، وحدث بها خبرا عن خبر، فأبدى اشتياقا لهذا الحديث، وزاد ائتلاقا يسر النظر. وقال أتعني الرسول الكريم، أتعني الصديق، أتعني عمر، أتعني الرجال الأمات الضلال، وأحيوا بهدي الكتاب البشر. أقول وقد شهدت مقلتاي جليل المعاني وأسمى العبر، أولئك من سطروا للعلا أجل الصفات وأعلى السير، رسول نبي كريم الطباع، وأصحابه حوله كالدرر، تنام المعالي على طرفه، وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بنت أمتي، عليكم من الأمل المنتظر، سلوحا تقاوم عصف الظلام، وتهزأ بالفسق أن ظهر. فهل جعلتم لبنيانكم أساسا من الحق يأبى الضرر، ومن لذ لله في دربه، كفاه المهيمن من كل شر. يعز على المرء ألا يرى شباب الهداية يأبى الخبر، ويكره قلبي دليل الخطى، فتى بين أترابه محتقر. فتى حطم الكفر أسلافه، فحطمه الكفر لما هجر، أبى أن يطبق إسلامه، وكان على قمة فانحدر. وشر المصائب يا إخوتي دليل وقد كان ملء النظر. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور
شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتضى، فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغى الشهوى، إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه، تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا لي سواه، ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوخ من أتى، فتلك سجايا لقلب سليم، إلى الله دوما تدور رحى، فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء، إلى جنة في أعالي سماء. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتضى، فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغى الشهوى، إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه، تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا لي سواه، ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوخ من أتى، فتلك سجايا لقلب سليم، إلى الله دوما تدور رحى، فيا سعد من كان ذا همة
شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتضى، فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغشى هواه، إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه، تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا لي سواه، ودمع يسيل على مصحف، به يصل الله صوف من أتى، فتلك سجايا لقلب سليم، إلى الله دوما تدور رحى، فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء، إلى جنة في أعالي سماء. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتضى، فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغشى هواه، إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه، تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا لي سواه، ودمع يسيل على مصحف، به يصل الله صوف من أتى، فتلك سجايا لقلب سليم، إلى الله دوما تدور رحى، فيا سعد من كان ذا همة
شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتضى، فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغى الشهوى، إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه، تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا لي سوى، ودمع يسيل على مصحف، به يصل الله صوف من أتى، فتلك سجايا لقلب سليم، إلى الله دوما تدور رحى، فيا سعد من كان ذا همة، إلى جنة في أعالي سماء، إلى جنة في أعالي سماء. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتضى، فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغى الشهوى، إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه، تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا لي سوى، ودمع يسيل على مصحف، به يصل الله صوف من أتى، فتلك سجايا لقلب سليم، إلى الله دوما تدور رحى، فيا سعد من كان ذا همة،
بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطلب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى فؤاد شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاه يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتبى فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع مال تغشى هوى إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذاك يحث خطاه تراه لذاك يحث خطاه جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى يتم ربي أيا غافرا رجوتك عفوا ولا لي سواه ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوخ من أتى فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحاه فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء إلى جنة في أعالي سماء جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطلب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى فؤاد شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاه يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتبى فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع مال تغشى هوى إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذاك يحث خطاه تراه لذاك يحث خطاه
رجوتك عفوا ولا لي سواه، ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوف من أتى. فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى، فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء، إلى جنة في أعالي سماء. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه. يظل يجيء إلى ربوة قرار، ويسمو وذا مرتغى. فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغى الشهوى. إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه، تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا لي سواه. ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوف من أتى. فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى، فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء، إلى جنة في أعالي سماء. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه. يظل يجيء إلى ربوة قرار، ويسمو وذا مرتغى. فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغى الشهوى. إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث
وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى يتم ربي أيا غافرا رجوتك عفوا ولا لي سوى ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوف من أتى فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء إلى جنة في أعالي سماء جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى فؤاد شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاه يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتغى فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع مال تغى الشهوى إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذاك يحث خطاه تراه لذاك يحث خطاه جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى يتم ربي أيا غافرا رجوتك عفوا ولا لي سوى ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوف من أتى فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء إلى جنة في أعالي سماء جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى فؤاد شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب
يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتضى. فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع مال تغى الشهوى. إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذاك يحث خطاه، تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى. وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى. يتم ربي أيا غافرا رجوتك عفوا ولا لي سوى. ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوخ من أتى. فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى. فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء، إلى جنة في أعالي سماء. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى. وتطلب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاه. يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتضى. فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع مال تغى الشهوى. إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذاك يحث خطاه، تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى. وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى. يتم ربي أيا غافرا رجوتك عفوا ولا لي سوى. ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوخ من أتى. فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى. فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء، إلى جنة في أعالي
أحب رضاه أحب لقاه يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتضى فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع مال تغى الشهوى إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذاك يحث خطاه تراه لذاك يحث خطاه جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى يتم ربي أيا غافرا رجوتك عفوا ولا لي سواه ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوخ من أتى فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحاه فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء إلى جنة في أعالي سماء جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى فؤاد شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاه يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتضى فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع مال تغى الشهوى إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذاك يحث خطاه تراه لذاك يحث خطاه جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى يتم ربي أيا غافرا رجوتك عفوا ولا لي سواه ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوخ من أتى فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحاه فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي
شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه. يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتغى. فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغى الشهوى. إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه. تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا لي سواه. ودمع يسيل على مصحف، به يصل الله صوخ من أتى. فتلك سجايا لقلب سليم، إلى الله دوما تدور رحى. فيا سعد من كان ذا همة، إلى جنة في أعالي سماء. إلى جنة في أعالي سماء. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه. يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتغى. فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغى الشهوى. إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه. تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا لي سواه. ودمع يسيل على مصحف، به يصل الله صوخ من أتى. فتلك سجايا لقلب سليم، إلى الله دوما تدور رحى. فيا سعد من كان ذا همة،
وتصفو الحياة بنور هدى وتطلب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى فؤاد شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاه يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مبتغى فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع مال تغى الشهوى إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذاك يحث خطاه تراه لذاك يحث خطاه جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى يتم ربي أيا غافرا رجوتك عفوا ولا لي سوى ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوف من أتى فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء إلى جنة في أعالي سماء جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطلب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى فؤاد شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاه يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مبتغى فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع مال تغى الشهوى إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذاك يحث خطاه تراه لذاك يحث خطاه جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى يتم ربي أيا غافرا رجوتك عفوا ولا لي سوى ودمع يسيل على مصحف به
يصل الله صوف من أتى. فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى. فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء، إلى جنة في أعالي سماء. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه. يظل يجيء إلى ربوة قرار، ويسمو وذا مرتضى. فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغى الشهوى. إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه. تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا لي سواه. ودمع يسيل على مصحف، به يصل الله صوف من أتى. فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى. فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء، إلى جنة في أعالي سماء. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا. وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا. وألون
بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا، هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا ستراه طيرا بالعزيمة جاء. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. وأبر محتسبا بأم
وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا، وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، فأكون بالقيم العظيمة جدولا، نسقي الحياة محبة وفعالا، هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا، هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا، لا تسأل المقدام عن سبل العلا، فتراه طيرا بالعزيمة جالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا، وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا، وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا، وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، فأكون بالقيم العظيمة جدولا، نسقي الحياة محبة وفعالا،
هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا ستراه طيرا بالعزيمة جاء. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا ستراه طيرا بالعزيمة جاء. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا.
وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا، ستراه طيرا بالعزيمة جالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا.
الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا لا تسأل المقدام عن سبل العلا ستراه طيرا بالعزيمة جاء أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا لا تسأل المقدام عن سبل العلا ستراه طيرا بالعزيمة جاء أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير
للخير العميم مثالا أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا لا تسأل المقدام عن سبل العلا ستراه طيرا بالعزيمة جاء أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم
جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا لا تسأل المقدام عن سبل العلا ستراه طيرا بالعزيمة جالا أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا
فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا ستراه طيرا بالعزيمة جاء. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا. وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا. وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى. وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى. وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا. وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا. وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا. وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا. وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا ستراه طيرا بالعزيمة جاء. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا. وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا.
وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا لا تسأل المقدام عن سبل العلا ستراه طيرا بالعزيمة جاء أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا
وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجال. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجال. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. فأكون بالقيم العظيمة جدولا، نسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا، ستراه طيرا بالعزيمة جاء. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجال. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجال. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. فأكون بالقيم العظيمة جدولا، نسقي الحياة محبة وفعالا.
هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا، ستراه طيرا بالعزيمة جاء. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأبر محتسبا بأم وأب، فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. وأبر محتسبا بأم وأب، فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. فأكون بالقيم العظيمة جدولا، نسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا، ستراه طيرا بالعزيمة جاء. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا، ستراه طيرا بالعزيمة جاء. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جروح الكسير الجريح،
وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريق. تقال العثار العظام به، ويغدو الهوى ككبش ذبيح. بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح، تسر أسارير وجه صبيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح. يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح. يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. تنحى يا حزن واهجر فؤادا، توكل بجد بعزم فصيح. فإني علمت بأنك نجوى، ولبس خبيث مضل قبيح. تبختر ترجل بصوت وخيل، فما لك في الأرض درب صحيح. إلى الله عدنا وبالله نذنا، ليطوى زمان بائس شحيح. ليطوى زمان بائس شحيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح. يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح. يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. وهل يكفيك صوت دمي وقد نادى عليك أنا؟ وهل يكفيك دمع الشوق في الخلوات ما سكنا؟ وهل يكفيك صوت دمي وقد نادى عليك أنا؟ وهل يكفيك دمع الشوق في الخلوات ما سكنا؟ تعبت من النوى المزرق في قلبي الذي احتقنا، وأنت هناك لا تقوي على إخفائك الحزن. تعبت من النوى المزرق في قلبي الذي احتقنا، وأنت هناك لا تقوي على إخفائك الحزن. كلانا عاش غربته وارسل دمعه شجنا، كلانا ذاب في حرفين من تعبين ثم ونا. كلانا عاش غربته وأرسل دمعه شجنا، كلانا ذاب في حرفين من تعبين ثم ونا. يكفيك صوت دمي وقد نادى عليك
أنا. وهل يكفيك دمع الشوق في الخلوات ما سكنا؟ وهل يكفيك صوت دمي وقد نادى عليك؟ وهل يكفيك دمع الشوق في الخلوات ما سكنا؟ كلانا يعرف الرجفات في الأضلاع والوهنا، كلانا اشتاق فوق الجمر كي يعبى اللقاء لنا، كلانا يعرف الرجفات في الأضلاع والوهنا، كلانا اشتاق فوق الجمر كي يعبى اللقاء لنا، كلانا ضل موطنه ولاقى في الأنا وطنا، فيا حبي الذي يشتاق عد قلبي الطريح هنا، كلانا ضل موطنه ولاقى في الأنا وطنا، فيا حبي الذي يشتاق عد قلبي الطريح هنا. فيا حبي الذي يشتاق عد قلبي الطريح هنا. أنا دموعي تبي ترحل وتتركني بلا خلان، بتتركني أعاني الجرح وعاني الصمت والخذلان، تخليني أعيش الوقت مع الحسرة مع الحرمان، أي دموعي ترى كافي تعبت أعاني الهجران، تعبت مثل الضحكة وأعيش الوقت بالنسيان، دخيلك ما أبي غيرك على فرقك أنا ندمان. أنا دموعي تبي ترحل وتتركني بلا خلان، بتتركني أعاني الجرح وعاني الصمت والخذلان، تخليني أعيش الوقت مع الحسرة مع الحرمان، أي دموعي ترى كافي تعبت أعاني الهجران، تراك درب معاناتي من الفرقة من الأحزان، دخيلك لا تخليني أعاني قسوة الهجران، أعاني قسوة الهجران. يا كيف أبكي وأنا ساجد وأنا طلب ربي الغفران، وكيف أبكي وأنا خاشع وأنا أقرأ آية من القرآن، أنا دموعي تبي ترحل، أنا دموعي تبي ترحل، أنا دموعي تبي ترحل وتتركني بلا خلان،
وتتركني بلا خلان، وتتركني بلا خلان. أتيت وقد توزعت الهدايا، وحملت الرحال على المطايا. عبيدك يا إله الناس غاو، وليس سواك يمنحني هدايا، وليس سواك يمنحني هدايا. أتيت وقد توزعت الهدايا، وحملت الرحال على المطايا. عبيدك يا إله الناس غاو، وليس سواك يمنحني هدايا. أتيت وقد توزعت الهدايا، وحملت الرحال على المطايا. عبيدك يا إله الناس غاو، وليس سواك يمنحني هدايا. عبيدك من شتات في شتات، أتاك وأنت تخبر بالنوايا. جهول ظالم وعليه برد من التسويف أورده البلايا. ومع عتبة بابك غير جود، فها هو واقف يرجو العطايا. وها هو خد شقوته ذليل، تعثر ساجدا بين الحنايا. أنا والذنب والتسويل جئنا، وبين يديك أطلقنا خزايا. جوايا هشيم أفراح وتحيا، على أنقاضها كتل الرزايا. إلهي لا تاكل نفسي لنفسي، إذا والله تخذلني السجايا. وانصري عبرة بهوان غيري، لأبصر كل ما حولي مرايا. إلهي يا جيش أحزاني غزاني، ومن همي تباغتني سرايا. وجدتك يا حبيب الصدق تعدو خطايا، لتستجير من الخطايا. وجدتك يا حبيب الصدق تعدو خطايا، لتستجير
الكثير من الخطايا. إليه أسير ومنه أفر بوزر ثقيل وزاد قليل. ضللت كثيرا بهذا السفر وأستوهب الله قصد السبيل. إليه أسير ومنه أفر بوزر ثقيل وزاد قليل. ضللت كثيرا بهذا السفر وأستوهب الله قصد السبيل. أعيش حياتي برغم الكدر بقلب عليل وعقل كليل. فأشقى كثيرا وحينا أسر فحمدا لربي وصبر جميل. وفيه رجائي كقطر المطر والله حسبي ونعم الوكيل. إليه أسير بوزر ثقيل وزاد قليل. ضللت كثيرا بهذا السفر وأستوهب الله قصد السبيل. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. في سكون الليل أدعو في سجودي والدجى حولي سواد في سوادي. يا رؤوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضلك من نفادي. يا سميعا يا مجيبا يا عظيما اهدني يا خالق السبع الشداد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما
يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد، أشرقت نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد، للهدى والحق وفقني إلهي، فعلى توفيقك اليوم اعتمادي. يا إله الكون يا عوني وغوثي، يا ملال الخلق في يوم المعاد. أنا يا ربي أرجو منك عفوا، فاعف عن ذنبي وحقق لي مرادي. نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد، أشرقت نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة، وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. طريق الدعاة جرت بالخطى، ومن سار بالصدق فيها انتصر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. طريق الدعاة جرت بالخطى، ومن سار بالصدق
انتصر. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك ارجعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك ارجعي. وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع. فاستأنسي بالمنع وارعي حقه، إن الرضا وصف المنيب الألمع. وإذا بدا من ناطق الوجدان ما يدعوك للياس الذميم الأشنع، فاستيقظي من نومة الغفلات وليكن الرجاء لك مرتعا فيه ارتعي. يكن الرجاء لك مرتعا فيه ارتعي. إن العطاء إمداده متنوع. إن العطاء إمداده متنوع. يا حسن هذاك العطاء المتنوع. وردوا على نهر الحياة وكلهم شربوا، وكم فرت من متضلعين. حاشا الكريم يردهم عطشا وقاد وردوا. وأصل الجود من ذا المنبع، أصل الجود من ذا المنبع. يا رب لي ظن جميل وافر قدمته أمشي به يسعى معي. يا رب يا رب لي ظن جميل وافر قدمته أمشي به يسعى معي. كل الذي يرجون فضلك، كل الذي يرجون فضلك امطروا. حاشاك أن يبقى هشيما مربعي. كل الذي يرجون فضلك امطروا. حاشاك أن يبقى هشيما مربعي.
الصلاة على النبي محمد سبب القوي إلى المقام الأرفع. هو عصمتي وعروتي فاستمسكي يا نفس بالمجد العظيم الأمنعي. صلى عليك الله يا علم الهدى يا مصطفى يا خير كل مشفع. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب. ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب. ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهب. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب. ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب. ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهب. رأيت الله في ذا الكون ربا، جميع الكائنات له تحابي. شواهد أنه فرد جليل على رغم المجادل بالكلاب. رأيت الله في ذا الكون ربا، جميع الكائنات له تحابي. شواهد أنه فرد جليل على رغم المجادل بالكذاب. تأمل قدرة الرحمن وانظر، سيهديك التأمل للصواب. ومد الطرف في كل النواحي، سؤالك سوف يرجع بالجواب. الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب. ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب. ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهب. تفيأ من ظلال الأرض حينا، ولا تغتر يوما بالسراب. وقف فوق
ذكرى ستحمدها وتأوي بالإياب. تفيأ من ظلال الأرض حينا ولا تغتر يوما بالسراب. وقف فوق القمور فرب ذكرى ستحمدها وتأوي بالإياب. ورتل نومة القرآن تلقى يباعدك الثواب عن العقاب. وتابع مرسلا هاد حكيما أشعة حكمة من كل باب. الشوق يبقى كوزرابي ضرير في الحياة من الصحاب. ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب. ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب. يا رب هل من توبة تمحو الخطايا والذنوب وتزيل هم القلب عني والكآبة والشحوب. أدعوك في ليل بهيم والدمع مدرارا سكيب. أنت المؤمل والمعين وأنت يا رب المغيث. من لي إذا وضع التراب فوقي فلا عيش يطيب. والقبر داج مظلم هل ينفع العبد النحيف. يا وحشتي يا كربتي يا غربة العبد الغريب. ما من سبيل للخلاص من مشرق أو من جنوب. يا ربي هل من توبة تمحو الخطايا والذنوب وتزيل هم القلب عني والكآبة والشحوب. أدعوك في ليل بهيم والدمع مدرارا سكيب. أنت المؤمل والمعين وأنت يا رب المغيث. إلهي أعني وهب لي الثبات ونيل المقاصد قبل الفوات. إلهي أعني وهب لي الثبات نيل المقاصد قبل الفوات. أعني لأدرك قصص الحياة وتلك المشاهد تلك العظات. إلهي أعني وهب لي الثبات بين المقاصد قبل الفوات. أعني لأدرك قصص الحياة وتلك المشاهد تلك العظات. أعني إلهي على الاعتبار فقد خاب قلب مضى في السبات. أعني إلهي على الاعتبار
فقد خاب قلب مضى في السبات. إلهي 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 أعني وهب لي ثبات. أعني وهب لي الثبات بين المقاصد قبل الفوات. أعني لأدرك قصص الحياة وتلك المشاهد تلك العظات. أعني إلهي على الاعتذار فقد خاب قلب مضى في السبات. إلهي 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 أعني وهب لي ثبات. أعني وهب لي الثبات بين المقاصد قبل الفوات. أعني لأدرك قصص الحياة وتلك المشاهد تلك العظات. دمعة تتلوها أخرى، دمعة تتلوها أخرى، من هموم كالستور، من هموم كالستور. كم لنا أمجاد عز، كم لنا أمجاد عز، كتبت عنها السطور، كتبت عنها السطور. دمعة تتلوها أخرى، دمعة تتلوها أخرى، من هموم كالستور، من هموم كالستور. كم لنا أمجاد عز، كم لنا أمجاد عز، كتبت عنها السطور، كتبت عنها السطور. وهلال الدين كم أمسى لنا قبسا ونور، بشعاع العلم إنا نبتغي عظم الأجور. وهلال الدين كم أمسى لنا قبسا ونور، بشعاع العلم إنا نبتغي عظم الأجور. دمعة تتلوها أخرى، دمعة تتلوها أخرى، من هموم كالستور، من هموم كالستور. كم لنا أمجاد عز، كم لنا أمجاد عز، كتبت عنها السطور، كتبت عنها السطور. دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث. مولاي قد نامت عيون وتيقظت أيضا عيون، نامت عيون الخائنين وعين نجمك لا
وتيقظت أيضا عيون نامت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون نامت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون ترنو إلينا وهي ساهية عن الدنيا الخون أتراه وأذهلها جلال الله أم مر القرون أتراه وأذهلها جلال الله أم مر القرون مولاي قد نمت عيون وتيقظت أيضا عيون نامت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون نامت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون أم أن من فوق الثرى لا يسمعون ولا يعون ويح نفسي فلم ترى وهي ترصف في سجود ويح نفسي فلم ترى وهي ترصف في سجود وهي ترصف في سجود مولاي قد نمت عيون وتيقظت أيضا عيون نامت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون نامت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون غرباء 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 ولغير الله لا نحني الجباه غرباء وارتضيناها شعارا للحياة إن تسل عنا فإنا لا نبالي بالطغاة نحن جند الله دوما دربنا درب الأباء غرباء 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 لن نبالي بالقيود بل سنمضي للخلود لن نبالي بالقيود بل سنمضي للخلود فلنجاهد ونناضل ونقاتل من جديد غرباء هكذا الأحرار في دنيا العبيد فلنجاهد ونناضل ونقاتل من جديد غرباء هكذا الأحرار في دنيا العبيد غرباء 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 غرباء
زمانا يوم كنا سعدا بكتاب الله نتلوها صباحا ومساء كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعدا بكتاب الله نتلوها صباحا ومساء غرباء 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 غرباء. دع الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء وكن رجلا على الأهوال جلدا وشيمتك السماحة والوفاء وإن كثرت عيوبك في البرايا وسرك أن يكون لها غطاء تستر بالسخاء فكل عيب يغطيه كما قيل السخاء ولا تر للأعادي قط ذلا فإن شماتة الأعداء بلاء ولا ترجو السماحة من بخيل فما في النار للظمآن ماء ورزقك ليس ينقصه التأني وليس يريد في الرزق العناء ولا حزن يدوم ولا سرور ولا بؤس عليك ولا رخاء إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء دع الأيام تغدر كل حين فما يغني عن الموت الدواء مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أوذيت في الله لم تهزم
ولم تهني، أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، حتى غادت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حبيب الله رسول الله إمام المرسلين، يا حبيب الله رسول الله إمام المرسلين. سريت من حرم ليلا إلى حرم، كما سرى البدر في تاج من الظلم. سريت من حرم ليلا إلى حرم، كما سرى البدر في تاج من الظلم. وبت ترقى إلى أن نلت منزلة، ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترام. مولاي صل يا طيبة يا طيبة يا داوى العيان، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. لما سار المركب ناساني، ساروا الدمع ما جافاني، أخذوا قلبي مع جناني. يا طيبة يتيم الولهانا، يتيم الولهانا. يا طيبة يا طيبة يا داوى العيان، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. قبلتي بيت الله صابر، علاني يوما لك زائر. يا ترى هل تراني ناظر للكعبة، تغمرني بأمانة، تغمرني بأمانة. يا طيبة يا طيبة يا داوى العيان، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. لنبينا أضلى أمنياتي،
واذكر ربي واتلو القرآن واتلو القرآن. يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. بشراك المدينة بشراك بقدوم الهادي يا بشراك. فهل لي مأوى في حماك أتملى فالنور سبانا نوركم سبانا. يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أشرق النور علينا وتجلى بالجمال يغمر الكون ضياء وظلام الليل زال. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. بحبيب الله طه المصطفى بدر الكمال أنشد الكون سرورا مرحبا أزكى الرجال. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. جئت شرفت البرايا هاديا تمحو الضلال مرحبا من كل قلب لك تتلى بالجلال. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. يا أجل الخلق قدرا يا إمام المرسلين يا ختام الأنبياء يا رجا المستضعفين. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع
ينسى. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شهيد لي بافتقاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شهيد لي بافتقاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شهيد لي بافتقاري. يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي، وبما قد حل قلبي من هموم واشتغالي، فتداركني بلطف منك يا مولى الموالي. يا كريم الوجه غثني قبل أن يفنى اصطباري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شهيد لي بافتقاري. حاجة في النفس يا رب فاقضها يا خير قاضي، وأرح سري وقلبي من لظاها والشواظي، في سرور وحبور وإذا ما كنت راضي، فالهنا والبسط حالي وشعاري ودثاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شهيد لي بافتقاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شهيد لي بافتقاري. إذا ما قالني ربي أما استحييت تعصيني، وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني؟ كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني؟ نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني؟ سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني؟ فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟ ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني؟
ألم أسمع لما قد جاء في قاف وياسين ألم أسمع بيوم الحشر يوم الجمع والدين ألم أسمع منادي الموت يدعوني يناديني فيا رباه عبد تائب من ذا سيأويني سوى رب غفور واسع للحق يهديني أتيت إليك فارحمني وثقل في موازيني وخفف في جزائي أنت أرجى من يجازيني. سماء عماد لها وأرض تسير وفوقها قمم الروابي فضاء لا انتهاء له وشمس تنير بحسبة بين السحاب فشد كيانك الأدنى برب تنال بقربه شرف الجناب طويل الشوق يبقى في اغترابي ثقير في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب بالتراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكتفيها بالذهاب طويل الشوق يبقى في اغترابي ثقير في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب بالتراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكتفيها بالذهاب رأيت الله في ذا الكون ربا جميع الكائنات له تحابي شواهد أنه فرد جليل على رغم المجاهر بالكلاب رأيت الله في ذا الكون ربا جميع الكائنات له تحابي شواهد أنه فرد جليل على رغم المجاهر بالكلاب تأمل قدرة الرحمن وانظر سيهديك التأمل للصواب ومد الطرف في كل النواحي سؤالك سوف يرجع بالجواب طويل الشوق يبقى في اغترابي ثقير في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب بالتراب وأعجب من مريدك وهو يدري
في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب. تعشق مثل الربا والشجر فتهدي الضياء لها يا قمر. أتعشقها أم رثيت لحالي فجئت تشاركني في السهر. أتعشق مثل الربا والشجر فتهدي الضياء لها يا قمر. أتعشقها أم رثيت لحالي فجئت تشاركني في السهر. أعز كأني مقيم الرحال فسيح الخيال بعيد النظر. نقيم ونحسب أننا نقيم وأيامنا كلها في سفر. وتخدعنا بهرجات الحياة فنصحو على يومنا المنتظر. يا بدر عندي أحاديث شتى سأنقل منها الأعز الأغر. سأخبر عنها وفيها الوفاء وفيها الحنان وفيها الظفر وفيها الأنين وفيها الحنين وفيها دموع تحاكي المطر. كأنك تعلم منها الكثير وأنت تحيط ببحر وبر. لقد عشت يا بدر دهرا طويل وعاشرت من أهلنا من غبر. فقل لي بربك أخبارهم وحدث بها خبرا عن خبر. فأبدى اشتياقا لهذا الحديث وزاد ائتلاقا يسر النظر. وقال أتعني الرسول الكريم أتعني الصديق أتعني عمر أتعني الرجال الأمات الضلال وأحيوا بهدي الكتاب البشر. أقول وقد شهدت مقلتاي جليل المعاني وأسمى العبر. أولئك من سطروا للعلا أجل الصفات وأعلى السير. رسول نبي كريم الطباع وأصحابه حوله كالدرر. تنام المعالي على طرفه وتصحو على صوته في السحر. شباب الهدى قد بنت أمتي عليكم من الأمل المنتظر. سلوحا تقاوم عصف الظلام وتهزأ بالفسق أن ظهر. فهل جعلتم لبنيانكم أساسا من الحق يأبى الضرر. ومن لذ لله في دربه كفاه المهيمن من كل شر. يعز على المرء أن لا يرى شباب الهداية يأبى الخبر. ويكره قلبي دليل الخطى فتى بين أترابه محتقر.
فتى حطم الكفر أسلافه، فحطمه الكفر لما هجر، أبى أن يطبق إسلامه، وكان على قمة فانحدر. وشر المصائب يا إخوتي دليل وقد كان ملء النظر. لا تقل هم قسى في الفؤاد قد رسى، إنما العزم طبيب للأسى. هاجر الحزن وراح وطوى ليل الجراح، إن آمالي كإشراق الصباح. أيام تحكي قصة ثم آخيت الرجال أهل صدق واعتدال، فرأيت الخل ينجي من ضلال، واستعنت بالكتاب والدعاء المستجاب، فوجدت الهم يمضي كالسراب. هكذا صوت حياتي واعتقادي بالمزيد، ثم سارت خطواتي فوجدت ما أريد. هكذا صوت حياتي واعتقادي بالمزيد، ثم سارت خطواتي فوجدت ما أريد ما أريد. أحمد الرحمن ربي ذا الجلال أن حباني الحكمة والاعتدال، وهداني دين عز وكمال، كي ألاقي جنة فيها ظلال، جنة فيها ظلال، جنة فيها ظلال.
ما زال سهم الأمس في القلب يندس والجرح في أضليه عقويه يا قدس ما زال سهم الأمس في القلب يندس والجرح في أضليه عفويه يا قدس أمضي على وجل والذل يثقلني لكنني أبدا ما ظنني يأس أمضي على وجل والذل يثقلني لكنني أبدا مولاني يأس أي الجرائم في محرابك ارتكبا ودنس الأرض من أهوى به الرجس أي الجرائم في محرابك ارتكبا ودنس الأرض من أهوى به الرجس خطيئتي أنني يا قدس من زمني أنهاهي المنول أو ها هو الكأس خطيئتي أنني يا قدس من زمني أنهاهي المنول أو ها هو الكأس وسرت أحمل أوزاري على كتفي لا الدار تفتح لي بابا ولا الرمس وزورقي في بحار الديه مرتجف وليس من شتئ هل ترى يا يرسول لقد أفقت وبي لثأر دمدمة على صداها أخاف العزم والبأس لقد أفقت وبي لثأر دمدمة على صداها أفاف العزم والبأس وليس غير لماء القلب أبذلها لتغسل العار عن جنبيك يا قدس وليس غير لماء القلب أبذلها لتغسل العار عن جنبيك يا قدس قد آن للليل خطوة ظلائله وفوق خضر الرواب تشرق الشمس قد آن للليل خطوة ظلائله وفوق خضر الرواب تشرق الشمس ما زال سهم الأمس في القلب يندس والجرح في أضليه عقويه يا قدس
السوء. ما زال سهم الأمس في القلب يندس، والجرح في أضلي عطويه يا قدس. أمضي على وجل والذل يثقلني، لكنني أبدا ما ظلني يأس. أمضي على وجل والذل يثقلني، لكنني أبدا ما ظلني يأس. يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي، وله اللحن أعيدي. يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي. يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي، وله اللحن أعيدي. ها هنا الحب تبدى وابتدى أنس الوجود، ها هنا قلب بقلب منتش نشوى الورود. ها هنا الحب تبدى وابتدى أنس الوجود، ها هنا قلب بقلب منتش نشوى الورود، خافقا بالحب نبضا وبإحساس فريد. يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي. يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي، وله اللحن أعيدي. فبه الروح ستحيا والسنا يعلو المحيا، فبه الروح ستحيا والسنا يعلو المحيا، فبه الروح ستحيا والسنا يعلو المحيا، وبها العيش سيحلو والمنى تزهو بدنيا. يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي. يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي، وله اللحن أعيدي. ربي فاجمعهم بود، بارك اللهم سعيا، أيها الليل فأزهر وابتسم فالحب أحيا. ربي فاجمعهم بود، بارك اللهم سعيا، أيها الليل فأزهر وابتسم فالحب أحيا. ربي فاجمعهم بود، بارك اللهم سعيا، أيها الليل فأزهر وابتسم فالحب أحيا. بعد أن كان فرادا هو السعد بلقيا. يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي. يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي، وله اللحن أعيدي. زائر الروضة لا تنسى تبليغ سلامي للنبي العربي القريشي تهامي. زائر الروضة لا تنسى
تبليغ سلامي للنبي العربي القريشي تهامي وابكي عن قلبي بإنشاد وألحان عند بيت الله الأمجاد فاسكب العبرات طف به سبعا ونادي يا سامع الآهات وابكي عن قلبي بإنشاد وألحان زائر الروضة لا تنسى تبليغ سلامي للنبي العربي القريشي تهامي وابكي عن قلبي بإنشاد وألحان والنسائم ذات الطيب في المقام تفوح والشذا فيها وفيها راحة للروح هل إليها من وصول يبرئ المجروح زائر الروضة لا تنسى تبليغ سلامي للنبي العربي القريشي تهامي وابكي عن قلبي بإنشاد وألحان سر لأطهر أرض وبكي ساجدا لله دمع عينك سرا يحكي توبة لله ثق بعفو ثق بمن ثق بعطاء الله زائر الروضة لا تنسى تبليغ سلامي للنبي العربي القريشي تهامي وابكي عن قلبي بإنشاد وألحان لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك قلبي وروحي أحرفي ولساني عربية حسبي
بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية ثم الوصوف تضيع في أوصافك، فبك استباح الشعر يشدو أعذب الألحان. يا روعة سلبت شغاف القلب في ترنيمها، يا بلسما كم طيبت قلب الكثير العاني، في مفرداتك هامت الأرواح حين استعذبت حرفا وقولا صادقا وفصاحة ومعاني. عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية ثم الوصوف تضيع في أوصافك، فبك استباح الشعر يشدو أعذب الألحان. كيف المديح يجيء إن كنت التي أعني بها أنت البحور، ومنك خير الدر والمرجان. عربية يا ليت شعري هل ستوفي كلمة، ولقد نهلنا فيك فقه المنهج الرباني. عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية ثم الوصوف تضيع في أوصافك، فبك استباح الشعر يشدو أعذب الألحان. فالآي إذ نتلوه نغترف السعادة والهدى، وفصاحة في القول فقد فيه كل بيان. أوليس يكفي أنك شرفت فخرا حينما كنت الختام، وفيك أنزل محكم القرآن. عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني. الضاد فخري أنني للضاد حقا أنتمي، وبه ابتدأت قصيدتي وبه ختام بياني. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا، به بدأت ولكن لم أدر ما منتهايا، لم أدر يأسي فيه ولا عرفت هدايا، ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا، ولا لغيرك دوايا. رب يوم الندايا يا رجاء
إليك أنت صباحي مصفد بمسايا، فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا. إليك أنت صباحي مصفد بمسايا، فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا. لم أدر من أي نبع أسقي جنين الركايا، والشط لا ما فيه يطفي اللظى في حشايا. رحماك يا رب إني وزورقي والخطايا في لجة ليس فيها من الضياء بقايا. جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا. يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي. شو أعمل اللي شو قلبي معلق فيها، من كتر الحكي الحكيو صاير بحلم فيها. شو أعمل اللي شو قلبي معلق فيها، من كتر الحكي الحكيو صاير بحلم فيها. الجنة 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 الله يكرمني فيها. الجنة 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 الله يكرمني فيها. رح قلك رح احكي وقوفي ما بوقف لو خلص حروفي. رح قلك رح احكي وقوفي ما بوقف لو خلص حروفي. لكن قولي شو بتشوفي في الجنة، قوليلي شوفي. لكن قولي شو بتشوفي في الجنة، قوليلي شوفي. فيها ورد وفيها زهور، فيها بحر وأحلى طيور. فيها ورد وفيها زهور، فيها بحر وأحلى طيور. فيها منلعب بالبساتين ونقطف فل وياسمين. دايما فيها مرتاحين مبسوطين وفرحانين. فيها منلعب بالبساتين نقطف فل وياسمين. دايما فيها مرتاحين مبسوطين وفرحانين. الجنة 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 الله يكرمني فيها. الجنة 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 الله يكرمني فيها. سهلة وما بدها الغلبة وما بدها تفكير. لما نسير بطاعة الله إلنا أجر كبير. لما بنعمل كل شي قالوا وصانا الرسول، الله بيرضى وبيعيشنا في الجنة على طول. أبدا ما رح ناسي الله أنت وأنا والسماعين. أبدا ما رح ناسي الله أنت وأنا والسماعين. كلكم ادعوا قولوا إن شاء الله ندخل هالجنة آمين. كلكم ادعوا قولوا إن شاء الله ندخل هالجنة آمين. الجنة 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 الله يكرمني فيها. الجنة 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 الله يكرمني فيها. الله يكرمني فيها. الله يكرمني فيها. لمن يا حبيب تحن القلوب وتهفو العقول. لمن يا حبيب ومن ذا سباها فصارت مناها تحن اشتياقا تنوب تذوب. لمن يا حبيب المعاني الجميلة تصاغ وتهدى القوافي الكحيلة. فنشدو وتجدو الطيور خميلة نجا واشتياق. فأنت الحبيب فأنت الحبيب. لمن يا حبيب تحن القلوب
وتهفو العقول لمن يا حبيب ومن ذا سباها فصارت هناها تحن اشتياقا تنوب تذوب ومليار روح بحبك تسعد ومليار قلب يقول محمد فهم يشهدون وقلبي يشهد بأنك أنت الرسول الحبيب فأنت الحبيب لمن يا حبيب تحن القلوب وتهفو العقول لمن يا حبيب ومن ذا سباها فصارت مناها تحن اشتياقا تنوب تذوب رسول الأنام بحبك صرنا كمثل الحمام لحيك طرنا رسول السلام بدربك سرنا ودرب الحبيب حبيب حبيب فأنت الحبيب فرش التراب يضمني وهو غطائي حول الرمال تلفني بل من ورائي واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي والنور خط كتابه أنسي لقائي أنسي لقائي والأهل أين حنانهم باعوا وفائي باعوا وفائي وفائي والصحب أين جموعهم تركوا إخائي تركوا إخائي إخائي والمال أين هناؤه صار ورائي والاسم أين بريقه بين الثناء هذه نهاية حالي فرش التراب يضمني وهو غطائي حول الرمال تلفني بل من ورائي واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي والنور خط كتابه أنسي لقائي أنسي لقائي والحب ودع شوقه وبكى رثائي والدمع جف مسيره بعد البكاء والكون ضاق بوسعه ضاقت فضائي فاللحد صار بجثتي أرضي سمائي هذه نهاية حالي فرش التراب والخوف يملأ غربتي والحزن دائي أرجو الثبات وإنه قسما دوائي والرب أدعو مخلصا أنت رجائي أبغي إلهي جنة فيها هنائي والرب أدعو
إلهي جنة فيها هنائي، والرب أدعو مخلصا أنت رجائي، أبغي إلهي جنة فيها هنائي. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب بالتراب، وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب بالتراب، وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب. رأيت الله في ذا الكون ربا، جميع الكائنات له تحابي، شواهد أنه فرد جليل على رغم المجاهر بالكلاب. رأيت الله في ذا الكون ربا، جميع الكائنات له تحابي، شواهد أنه فرد جليل على رغم المجاهر بالكلاب. تأمل قدرة الرحمن وانظر، سيهديك التأمل للصواب، ومد الطرف في كل النواحي، سؤالك سوف يرجع بالجواب. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب بالتراب، وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب. تفيأ من ظلال الأرض حينا، ولا تغتر يوما بالسراب، وقف فوق القبور فرب ذكرى ستحمدها وتأوي بالإياب. تفيأ من ظلال الأرض حينا، ولا تغتر يوما بالسراب، وقف فوق القبور فرب ذكرى ستحمدها وتأوي بالإياب. ورتل نومة القرآن تلقى، يباعدك الثواب عن العقاب. وتابع
حكمة من كل باب. طريق الشوق يبقى في وجرابي، فقير في الحياة من الصحاب. ومن يأمنك يا دنيا الدوائي، تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب. ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذات. ضحكت فقالوا ألا تحتشم، بكيت فقالوا ألا تبتسم، بسمت فقالوا يرائي بها، عبست فقالوا بدا ما كتم، صمت فقالوا كليل اللسان، نطقت فقالوا كثير الكلم، حلمت فقالوا صنيع جبان، ولو كان مقتدرا لانتقم، بسلت فقالوا لطيش به، وما كان مشترئا لو حكم، يقولون شد إذا قلت لا، وإما حين وافقتهم، فأيقنت أني مهما أراد رضا الناس لا بد من أن أذم، فأيقنت أني مهما أراد رضا الناس لا بد من أن أذم، رضا الناس لا بد من أن أذم، رضا الناس لا بد من أن أذم. وسلت فقالوا لطيش به، وما كان مشترئا لو حكم، يقولون شد إذا قلت لا، وإمعة حين وافقتهم، فأيقنت أني مهما أراد رضا الناس لا بد من أن أذم، فأيقنت أني مهما أراد رضا الناس لا. الله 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 يهدي لي قلبي، الله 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 يغفر لي ذنبي، الله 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 يهدي لي قلبي، الله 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 يغفر لي ذنبي. يا مالك اللب أدعوك يا ربي في ظلمة الليل، نور لي دربي، نور لي دربي، نور لي دربي. الله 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 يهدي لي قلبي، الله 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 يغفر لي ذنبي، الله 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 يهدي لي قلبي، الله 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 يغفر لي ذنبي. رحمك يا رب الكون يا ربي رحمن، عفوك ورضاك ربي عفوك ورضاك، رحمك يا رب الكون يا ربي رحمن، عفوك ورضاك ربي عفوك ورضاك. يا من أنت تحميني، يا من أنت تكفيني، يا من أنت تهديني، نور لي دربي، نور لي دربي، نور لي دربي، نور لي دربي. الله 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 يهدي لي قلبي، الله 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 يغفر لي ذنبي، الله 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 يهدي لي قلبي، الله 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 يغفر لي ذنبي. يا رب السر والنجوى يا رب الأرباب، اكشف عنا كل بلوى واكفينا الأتعاب. يا رب سر
اكشف عنا كل بلوى واكفينا الأثعاب. يا من أنت تحميني، يا من أنت تكفيني، يا من أنت تهديني. نور لي دربي، نور لي دربي، نور لي دربي، نور لي دربي. الله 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 يهدي لي قلبي، الله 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 يغفر لي ذنبي. الله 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 يهدي لي قلبي، الله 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 يغفر لي ذنبي. يا مالك اللب أدعوك يا ربي في ظلمة الليل. نور لي دربي، نور لي دربي، نور لي دربي. الله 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 يهدي لي قلبي، الله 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 يغفر لي ذنبي. الله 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 يهدي لي قلبي، الله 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 يغفر لي ذنبي. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال. نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال. نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. آت الكف يا مسلمنا لا تغرق فالدنيا زوال. فالغاية والهم الأسمى فردوس الرحمن ظلال. فردوس الرحمن ظلال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ميزنا الله بقرآن يعصمنا إن غصنا مال. إن مهمتنا في الدنيا ندعو لله بإذلال. ميزنا الله بقرآن يعصمنا إن غصنا مال. إن مهمتنا في الدنيا ندعو لله بإذلال. ولذا أشعلنا مصباحا ومضينا رغم الأميال. لنبث الخير بأمتنا مهما الشر بها قد طال. مهما الشر بها قد طال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ونمد يد العون بحب لنخفف بعض الأثقال. نتطوع لله بشوق لا نبغي شكرا أو مال. ونمد يد العون بحب لنخفف بعض الأثقال. نتطوع لله بشوق لا نبغي شكرا أو مال. تبصرة تدعو لحياة أكثر إيمانا إجلال.
تبادل شوك العمر ربيعا وتخبئ كنزا فتعا معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا كنت عابدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا كنت عابدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا إنني أحتاج غيثا صافيا يكفي بروقا إنني أحتاج غيثا صافيا يكفي بروقا غرزت الآثام لحمي ثم عظمي والعروق كنت في التفحيط نجما يبهر الدنيا بريقا أجهدت سيارتي من شدة زحف طريقا يا رفيق الدرب مهما كنت فزا لن تفوقا الجماهير أصمتني صفيرا ونعيقا كم إطار كان يهدى ثم أرميه عتيقا دخلت السجن مرات فأزداد فسوقا أصبح الوجدان قفرا ظامئ الأرض سحيقا إنني أحتاج غيثا صافيا يكفي بروقا إنني أحتاج غيثا صافيا يكفي بروقا كنت عابدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا كنت عابدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري فلهذا السر أدعو في يساري وعساري أنا عبد صار فخري ضمن فقري واضطراري قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل
قلبي من هموم واشتغال، فتداركني بلطف منك يا مولى الموالي. يا كريم الوجه غثني قبل أن يفنى اصطباري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. يا سريع الغوث غوثا منك يدركني سريعا، يهزم العسر ويأتي بالذي أرجو جميعا. يا قريبا يا مجيبا يا سميعا يا عليما، قد تحققت بعجزي وخضوعي وانكساري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. لم أزل بالباب واقف فارحمن ربي وقوفي، وبوادي الفضل عاكف فأدم ربي عكوفي. ولحسن الظن لازم وهو خلي وحليفي، وأنيسي وجليسي طول ليلي ونهاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. حاجة في النفس يا رب فاقضها يا خير قاضي، وأرح سري وقلبي من لظاها والشواظي. في سرور وحبور وإذا ما كنت راضي، فالهنا والبسط حالي وشعاري ودثاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد